نعم، قدمت الجزائر أداء فنيا راقيا في عالم كرة القدم رشحها منذ البدايات أن تذهب بعيدا في الكان. نعم، قدم الجمهور الجزائري لوحة فنية رائعة في دفع منتخب بلاده للذهاب إلى النقطة الأعلى في القارة حيث يجلس الأسياد. نعم، انتصرت الجزائر كرويا وجماهيريا وحققت للمرة الثانية في تاريخها لقب أبطال القارة. لكن يطل السؤال برأسه: لكل انتصار كلمة سر، فما هي؟ إنها الثورة. نعم، إنها الثورة. فليس سرا الآن أن اللقبين أحرزوا عشية صرخة شعب في طريق الحرية والدولة المدنية. في 88 بدأ الربيع العربي مبكرا في أرض الشهداء، تحديدا في أكتوبر من هذا العام، حيث اعترضت مجموعة من الشباب وسط حي باب الوادي الشعبي حافلة وأنزلوا كل ركابها وأضرموا فيها النار احتجاجا على الفساد المستشري والانفراد بالحكم. ثم امتدت التظاهرات لبقية أحياء العاصمة زي حدرة وبالكور والحراش والبيار، وامتدت بعدها لباقي الولايات الجزائرية: وهران، عنابة، تيزي أوزو، بجاية. ووصلت التظاهرات لما يقرب من 70% من التراب الجزائري، وانتهت بإقرار دستور جديد أنهى مرحلة الأحادية الحزبية وفتح باب التعددية السياسية والإعلامية. بعدها بشهور كان جمال مناد ورباح ماجر ورفاقهم يهزون الكاس للمرة الأولى. وبعد 29 سنة ها هي الجزائر تنتفض وتخرج عن بكرة أبيها منذ شهور وحتى اللحظة احتجاجا على الولاية الخامسة لبوتفليقة. ولما تحقق لهم هذا طلبوا برحيل كل رموز الفساد بالهتاف الشهير: يتنحى وجاع. بل وأصر الشعب على دولة مدنية فعلا لا قول. ويذهب بعدها أبطال الجزائر رياض محرز واسماعيل بن ناصر ورفاقهم ليحرزوا الكاس للمرة الثانية بعد مشوار حافل توج بالانتصار على السنغال بهدف بلا رد في معركة كروية حامية الوطيس. نعم، إنها نسائم الثورة التي تهب على أي شيء فتنقله من حال إلى حال. نعم، الشعور والدافع يختلف. مع الثورة يشعر اللاعبون أنهم يلعبون باسم الوطن والشعب وليس باسم نظام أو أنظمة شبت على امتصاص كل الرحيق إلى حيث تعبئه سريعا باسم زعيم الأمة وراعي نهضتها الكروية كما هو راعي كل نهضة. نعم، إنها رياح الثورة تهب فتحول الحجر إلى معدن نفيس، وهكذا فعلت في محاربو الصحراء. لم تكن نسائم الثورة تهب على العشب الأخضر فقط بل في المدرجات أيضا. هتف الجزائريون الأحرار طويلا في المدرجات لفلسطين وبوتريكا منذ اللحظة الأولى. لم ينسيهم جنون كرة القدم والذي يذهب بالعقول بعيدا. لم ينسيهم جنون كرة القدم بوصلة أمتهم القدس وعنوان آخر من عناوين رفض الظلم والقهر: أبو تريكة. بدأوا البطولة هكذا وأصروا أن يختموها بالأمس وهم يحتفلوا بنفس الطريقة. فلسطين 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 شهداء فلسطين شهداء. بعد المباراة وصلت الجماهير الجزائرية مشوارها إلى ميدان التحرير. وصلوا مشوارهم إلى ميدان التحرير المحرم على المصريين ليكسروا صنما آخر من أصنام النظام العسكري المجرم في مصر. لم تتوقف الدروس التي أعطتها الجزائر لاعبين وجمهورا عند هذا الحد. تذكرون أننا وجهنا نداء منذ أيام للاعبي الجزائر: بإذن ربك لما الجزائر تاخد الكاس محرز ورفاقه ما يبقوش يسلموا على العميل الصهيوني يقولوا اصل احنا متوضيين. ده اقل واجب والله. نعرف تماما قيمة مصر عندكم ونعرف قيمة التي لا تدانيها قيمة لفلسطين. اي مواطن عروبي ومسلم. وده العميل الصهيوني عدو مصر وعدو فلسطين، عدو الاول لمصر وفلسطين. ان شاء الله لما تهزوا الكاس قولوا له امك في العشه ولا طار.
كان قلبنا حاسس، وطالبنا الفريق الجزائري انه ما يقبلش انه يدي اللقطه للسيسي ويتسلم منه الميداليات. قلنا ما تدهوش هذه اللقطه، هيجي كاي فار مبلول عشان ياخد اللقطه، لا يستحق اللقطه. ما تخلوش اي حد يخرب عليكم لقطه الحريه بتاعتكم. ما تخلوش اي حد يخرب عليكم لقطه الحريه بتاعتكم. بفضل الله النتيجه كانت مذهله. تأخرت مراسم تسليم الكاس بصورة غير طبيعية. يبدو أن صراعا كان يجري بين غياب أو حضور رئيس الانقلاب ليسلم الكاس مع ضيفه الرئيس الجزائري المنتهي ولايته عبد القادر صالح، والذي كان وجوده في القاهرة استثنائيا، حيث أنه الخروج الأول ليه بعيدا عن أرض بلاده. العميل الصهيوني جابونا على أن يطل برأسه في استاد بلاده، والذي يشهد نهائي البطولة القارية، والتي دفع نظامه ملايين عديدة ليحظوا بتلك اللقطات ويرسخوا عنوان مصر السيسي. فكان الخذلان افتتاحا بكلمة السكارة الشهيرة، وختاما برعبه في أن يظهر في الاستاد فتهتف جماهير بلاد الشهداء بهتافها الأثير: لا إله إلا الله، السيسي عدو الله، أو يمتنع أحد اللاعبين عن السلام عليه كما فعل البطل رياض محرز مع مندوب السيسي الحرامي ورئيس وزراء مصر في لقطة كانت تليق بمنتخب الجزائر الحرة. منافسة فهو يتوج باللقب القاري. شكرا لك رياض، قدت المنتخب في نهاية المطاف إلى التتويج كقائد سيتسلمها صورة تبقى في التاريخ بالنسبة لرياض محرز. يمكن أن نردد النشيد ونردد كل الأناشيد. بعدها عملوا بلاغ ضد محرز، ازدراء رئيس الوزراء. نعرف ازدراء الأديان، ازدراء الأنبياء والعياذ بالله، إنما ازدراء رئيس الوزراء دي جديدة في دولة العسكر. يأبى القدر إلا وأن تنتصر الجزائر على كل الأصعدة بفضل الله في الأمس كرويا وشعبيا. نبارك لأنفسنا قبل أن نبارك للجزائر. دمتم أحرارا وأبطالا يا بلد الشهداء. الله غالب.